طاب مساءكم أعزائي المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أريد أركز ليش مطلب إسرائيلي هو وجود وبقاء نظام الأسد. في عام 2008 زارنا إلى الحسكة، كنت يومها مدير المركز الإذاعي والتلفزيوني، وزير النفط سفيان علاو، ورافقنا بجولة تفقدية على كل آبار الغاز التي كانت قديمة وتم إعادة إحيائها من جديد أو تنشيطها لزيادة إنتاجيتها. وبعد الجولة اتجهنا باتجاه رميلان قريب من المالكية على الحدود المشتركة التركية العراقية السورية. طبعا احنا كبعثة تلفزيونية رحنا نستطلع أكثر من زيارة الرسمية. فبعد العودة إلى الحسكة قررت أن أعمل فيلم وثائقي عن مجتمع النفط، إن كان في رميلان أو في الجبسة بالشدادي. عندما نزلنا إلى الجبسة الشدادي وعملنا زيارات للأسر، طبعا كيف حياتهم داخل المنزل وحياتهم في الحقول وحياتهم في ورشات العمل، كله تغطية كاملة مشان يعني نحيط بكل جوانب الحياة. هم طبعا كمجتمع مغلق تقريبا، إنما يمثل سوريا كاملة، يعني محيطهم ضيق، علاقاتهم جدا ودودة بين بعضهم، في حميمية كثيرة كأسرة واحدة. يعني أنا لمست ذلك وسلطنا الضوء على ذلك. طبعا في الزيارة المقررة معمل الغاز بالجبسة، خلال الجلسة مع مدير المعمل ومع المهندسين والأقسام لفت نظري بأنه ما في وحدة طبية. فسألته أنه ليش ما عندك أنت وحدة طبية؟ يعني أنتم تتعاملوا مع مادة شديدة الاشتعال، ودائما نسمع عن حوادث احتراق أحد العمال أو أكثر. قال لي والله ما في عندنا إمكانية. شلون ما عندك إمكانية؟ يعني أنتم يعني أكثر قطاع منتج بسوريا، يعني شو تكلفة المشفى أو وحدة العناية خاصة بالحريق؟ يعني طيب شو الإجراء اللي أنتم حاليا تمتلكونه؟ قال في عندنا سيارة إسعاف. طيب في حال صار عندك إصابة شو سيارة الإسعاف تعمل؟ قال يعني فورا ننقله باتجاه المشفى الوطني بالحسكة. الأخوة طبعا يجوز ما يعرفوا المنطقة أو مو من أهالي الحسكة، راح أحطكم بالصورة. يعني الموقع هو يبعد عن الحسكة 50 كيلومتر. فتخيلوا أنه المصاب بحروق شديدة يعني يتم إسعافه، فيقضي 50 كيلومتر بالطريق ليوصل للمشفى فيكون انتهى. فسألته سؤال إنه يعني ما معقول أنتم على الأقل يكون في عندكم وحدة إسعافات وبعدين تنقلوا بسيارة الإسعاف إلى الحسكة، أما ما عندك شيء؟ قال والله الإمكانيات المادية ما تسمح. المهم انتهى الاجتماع مع الإدارة. قبل ما أركب بالسيارة طبعا اقترب مني أحد المدراء وطلب أنه يكلمني على انفراد، وقال لي بالحرف، قال لي احنا انتاجنا لهذا العام 77 مليار ليرة سوري. هذا الكلام ب2008، يعني أكثر من مليار ونص دولار حقول لتشبسها فقط. هو كان طبعا عرفني عن حاله أنه أنا مدير الحسابات، فذكر لي الرقم وقال احنا انتاجنا هذا العام 77 مليار ليرة سوري. مصروفات الموقع ومديرية الحقول كلها من كل تكاليف التشغيل ومرتبات الموظفين لم تتجاوز 7 مليار ليرة سوري.
يعني بما معناه أن هناك وفر 70 مليار ليرة سوري. فتخيلوا هاي 70 مليار ليرة سوري مو قادر مدير الحقول أنه ينشئ ولو وحدة عناية صحية لعمال النفط اللي هم يتعاملوا مع مادة خطيرة جدا وحروقها مميتة. طبعا هذا يفسر كل قصة النفط السوري من استلام حافظ الأسد إلى هذا اليوم. لما يقولوا إنه النفط في أيدي أمينة، هو أصلا لم يدخل نهائيا بالخزينة الرسمية للدولة، ولا يدخل بميزانية الدولة، ولا يعرف أين يذهب، ولا يجرؤ أحد لا بمجلس الشعب، هذا مجلس اللعب، ولا بالحكومة يسأل أين تذهب واردات النفط. خلص في أيدي أمينة. في أيدي أمينة اللي يشغل دماغه شوي ويعرف أنه لماذا هذا الاستقتال الإسرائيلي على نظام حافظ الأسد، يكتشف بأن وجود هذا النظام هو يعني أن النفط السوري كله يذهب لصالح إسرائيل. هو صحيح قدم الجولان كعربون صداقة حميمة، ولكن ما كان مطلوب منه أكثر بكثير من الجولان. كان مطلوب منه النفط السوري. وعندما قامت الثورة جاءت أمريكا وشكلت القوات الكردية البيدة والبككة، وجاءت بنفسها بشحمها ولحمها تدعم هذا التواجد لضمان استمرار وصول النفط وواردات النفط. ما بالضرورة يوصل هو كمادة يعني، إنما واردات النفط تذهب إلى إسرائيل. بسقوط الأسد تنتهي قسد. التركيبة الحالية وجود الأسد ووجود قسد هو الضمانة الوحيدة لوجود قوات أمريكية تشرف على آبار النفط وتؤمن وصول هذا النفط ودخله ومردوده إلى إسرائيل. وقضية التمسك بالنظام وأنه هو يعني قدم الجولان، هذا قدم الجولان كذب. يطلع مثلا أحد المعلقين أو المحللين الإسرائيليين وتسمعونهم بالآونة الأخيرة أنه يعني إحنا مبسوطين على هذا النظام، لم يطلق طلقة علينا من 40 سنة، على أساس باقي الدول يعني كل يوم شغالة رش على إسرائيل وبس سوريا اللي ما تطلق. ما هو كل الدول ما عم تطلق على طلقة واحدة، من 40 سنة ما أطلقت. إيش معنى التمسك بنظام حافظ الأسد وبشار الأسد؟ كذب مو صحيح، لأنه والله هو مبرد الجبهة مع إسرائيل، مو صحيح. أكبر كذبة رادوا يبلعونا إياها خلال 50 سنة إنه هو باع الجولان. هو ما باع الجولان، هو باع مستقبل سوريا ونفط سوريا مقابل بقائه بالحكم. من جانب آخر من قال أن النظام إذا سقط وجاء البديل أول ما سيفعله أنه يفتح جبهة مع إسرائيل؟ كل المعارضات اللي التقت بكل السفراء الدول أكدوا لهم مليون مرة أنه إحنا الخلاف على الحدود بيننا وبين إسرائيل يحل بالطرق الدبلوماسية وعن طريق الأمم المتحدة. يعني ما حدا جاب سيرة إطلاق نار أو رصاص أو فتح الجبهة للمقاتلين. إنما لا أحد يجرؤ من كل المعارضات يقدم ما قدمه حافظ أسد وبشار. هل يجرؤ أحد من المعارضة يقول لهم إيه نعم إحنا موافقين، خيو كل النفط يروح لإسرائيل، إحنا ما لنا حصة فيه؟ هذا هو مربط الفرس. وستأتي الأيام وتكشف اللعبة التي لعبها هذا النظام القذر
الذي باع سوريا بثرواتها بآثارها بناسها بشعبها، وكان يطلب من أي واحد يريد يعيش يعني كما يجب، يقول له اذهب إلى الخليج، أنت ما إلك خبزة هون. هذا باختصار سبب تمسك إسرائيل بالأسد. وهذا يصب في حتى المنشور الذي نشره فراس بن رفعت الأسد على أساس يفضح هاي الأسرة أنها تتعامل مع إسرائيل. احنا نعرف أنه هي تتعامل مع إسرائيل من قبل 70. هذه هي القصة. أي معارضة تقدم مثل ما قدم نظام الأسد راح يقولوا لهم ثاني يوم تعالوا أهلا وسهلا فيكم، وأول بند راح يكون أنه النفط السوري لإسرائيل. طاب مساءكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.